السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الكرام. الحين فيه تجيك رسائل مشبوهة وتجيك اتصالات مشبوهة، فوصلوا إلى مرحلة أنهم يقلدون بيت التموين، لكن بيت التموين انتباه ونبه الأخوان. أنا ما طلعت في الفيديو هذا إلا أنبه الأخوان، لو شفت أي شيء فيه خطورة فواجب على كل واحد يطلع فيديو وينبه من هذه الاتصالات، وحتى يحط أرقامهم بعد، الأرقام الموجودة، فعلى أساس للتنبيه. أنا جاني اتصال 1800700، وتحته شعار بيت تموين اللي هو KFH، شعار بيت تموين المعروف KFH وميني ميني. فكنت حذر من هذه، وعقب اتصلت على بيت تموين قلت له بيت تموين في رقم جاني، هذا رقمه، طبعا بحطه على الشاشة بعد شوي. واخر شيء نفس الشعار KFH حق بيت تموين، وزيادة عليه ميني، زيادة عليه ميني. فقالوا لي انتبه، هذا مو رقمنا، حنا عندنا رقم واحد، ترى بيت تموين عنده رقم واحد، بيت تموين عنده اللي هو 1803333. راح احط لكم الخطأ، راح احط لكم الصح، وراح احط لكم الخطأ ببيت التموين. كذلك تجيك رسائل اللي هي 6 أرقام، تبدأ من 50 أو 55، المهم تبدأ 505، 3 أرقام، اي كلها 6 أرقام. طبعا ما في اتصال، ما راح يجيك اتصال، راح يجيك على طريقة رسالة اللي هي 6 أرقام. فلا تفتح هذه الرسالة، إذا فتحتها راح يحسبون عليك تقريبا 150 فلس، 150 فلس يومي، هذا من طريق شركة اتصال، 150 فلس يومي، يعني 4 دنانير ونص شهري، وانت لا تستخدم هذه مجرد انك بس فتحت الرابط. فانتبهوا من الروابط اللي قاعد تجيكم، انتبهوا من الروابط اللي قاعد تجيكم. هذه ملاحظاتي، حبيت افيدكم فيها، وبحط لكم الروابط الرسائل انتبهوا منها، وبحط لكم الرقم اللي مشابه لبيت تموين انتبهوا منه، وبحط لكم رقم بيت تموين الصحيح. فاللاعبين واجد، فمو كل رسالة تجيك تفتحها، مو كل رابط يجيك تفتحه، فانتبهوا يا اخوان. هذه رسالة توعوية، وان شاء الله ان الله يكتب اجرنا، وكل عام وانتم بخير. اخوكم محمد دوسري، تحياتي لكم.